Back in 2017, he became the world's first centibillionaire. The richest man in the world. This is Jeff Bezos. He is the richest person in the world. المستثمرين في التكنولوجيا أصبحوا أغنى الأشخاص في العالم. صارت لي شخصيا مشكلة ولقيت لها حل وقدرت أجيب منها فلوس. الكثير يستثمر في وقته وطاقته، لكن عمركم شفتوا شخص يستثمر في عقله؟ استثمرت بعقلي وطورت نفسي وقدرت اني البي الاحتياج اليومي لكثير من الاشخاص. فبيستثمر اليوم مع شخص يقدر يستخدم التكنولوجيا ويستثمر في عقله. تعالوا اسمعوا القصة وأعلمكم كيف تطلعون فلوس. يلا بسم الله. اليوم احنا موجودين في شركة عاوني. طبعا قبل فترة قدرنا نسوي تجربة مع شركة عاوني. في اليوم رايحين نسمع جانب ما سمعناه من قبل. تعال. السلام عليكم. السلام. يا اهلا وسهلا. حياك كيف الله. الحال؟ ان شاء الله المكان تغير. اي نعم، تعال اوريك. ما شاء الله. يلا. تفضل، هذه طاولة الاجتماعات اللي عندنا ما شاء الله. المختصرة. هنا يتواجدون خدمة العملاء وهناك المطورين والمبرمجين. ما شاء الله تبارك الله. طبعا دكتور عبد الرحمن احنا جينا قبل سوينا معك فيديو. صحيح. لكن اليوم ودنا نسمع جانب ما سمعناه من قبل. بإذن الله. في متحمس على قصتك. فكرة عاوني فكرة طريقة صراحة. تعرف كل بداية سنة الواحد يحط عنده أهداف وخطط يبي يوصل له. هدفي طبعا السنوي إني أنحف. هذا الهدف اللي إلى الآن ما توصلت، ولكن إن شاء الله إنه أحد أهداف الدائم. فاشتريت سير جري. سير الجري بعد فترة قلب معلق ملابس بالبيت صراحة. فأحد الإخوان السنة اللي بعدها قال أنا عندي نفس الهدف. قلت الله يقويك، بالعكس نعين ونعاون. هذا هو. فقال لي طيب جيب لي السير. أول واحد دور لي أخوي الكبير، دور من هنا ونيت ما عندنا والله. فهي جت الفكرة، أبي ونيت، أبي أتصل على أحد، أبي أطلب من أحد، ما عندي أحد ومعي جيب صغير ما ينقلها. فايش الفكرة؟ ما في شركة تقدم هذه الخدمة ولا في حتى أي بزنس تقليدي يقدم هذه الفكرة. فهنا جت الفكرة ببساطة مثل الشركات أو التطبيقات، النقل الأفراد، ولكن احنا مو ننقل الأفراد، ننقل أغراض الأفراد. يا سلام. فهذه هي كانت فكرتنا. الإضافة لذلك يعني خلينا نقول أنت رايح تشتري أثاث أو عيد الأضحى بتجيب الغنم للذبائح الضحايا او الى اخره، تبي تشيل اغراض زراعيه او خضار سواء داخل المدينه او بين المدن او تنقل جهاز السير الجري. يا سلام. كذلك. طيب كيف ابدا؟ كيف اسوي؟ فصراحه وضعنا له الخطه، كلمت اصدقاء كيف نبدا فيها، والحمد لله عندي خلفيه بالاي تي وطريقه ليست متعمقه بالتطبيقات، ولكن انا بدايتي بالانترنت والاونلاين شوبينج الاي كوميرس اللي هو التجاره الالكترونيه، ولله الحمد من عام 1999 2000. ما شاء الله. ترى ماني بشايب، بس انا يعني هذا ما شاء الله. كان عمري 3 سنوات. كان عندي متجر مو بالسعوديه، كنت في بريطانيا ذاك الوقت، اسمه giftday.co.uk. هدايا، بيع هدايا، تحدد الشخص وجنسه والمناسبه ونحدد لك فكره الهديه وانت تطلبها اونلاين، ولكن قل الخبره والامور اللوجستيه، كنت صغير ذاك الوقت. بعد اشتغلت كثير من الاشياء الاونلاين، لكن هذه قلت لها فرصه يبي لها انتهاز. فبدينا ندرس السوق. فعليا اخذنا ما يقارب 8 شهور دراسه بس الاسعار اللي سايره. لانه للاسف تجاره النقل الخفيف غالبيتها تستر وشيء غير نظاميه، يعني تعرف الموقف وما الموقف والحواش والى اخره. فرحنا كاننا عملاء، مثلا نشوف الرحلات الدائمه، مثلا الرياض جده، بريده عنيزه، طايف مكه الى اخره، الدباب هذا اللي هو زي الونيت او الديانات او الاخر. درسنا اسعار، جينا بنبرمج، اللي يقول لك الهند، اللي يقول لك ما ادري وين الى اخره. جربنا، مضيعة وقت ومضيعة فلوس صراحة، فاضطرينا انه نخليها ان هاوس. وش معناه؟ نجيب المبرمجين عندنا. المبرمجين في شح في مطورين التطبيقات. فاضطرينا نوظف شباب صراحة ونتعلم ونعلمهم مع بعض. حطينا هدف، اشتغلنا على الإصرار ووصول هذا الهدف، المثابرة، التعب الوصول له. شغلنا هذا. انا هذا اتوقع ان هذا الى ان تموت لازم تتعلم، مو يعني قضيت دراسه، خلصت ثانوي، خلصت متوسط، خلصت جامعه. والله يوميا نتعلم الشغلات، وتعلم الشغلات من صغار ومن كبار. والحمد لله وصلنا ما احنا عليه. عام كم بديت؟ عاوني
الفكره بدات نهايه 2015 بدايه 2016 وما انطلقنا الا 8/8/2018 كذا تاريخ مميز. تاريخ مميز. اي نعم. تاريخ مميز. ولله الحمد. الحين عندنا اكثر من 40,000 عميل والحمد لله في صعود. طبعا شيله الثقيل اللي الناس دائما تبحث عنه والله صعبه بالايام اللي فاتت، تروح اسعار متفاوته، ما تدري من الشخص اللي تتعامل معه، تبغى تطلب وانت مثلا خلينا نقول متقضي شاري لك كنب او اثاث مستعمل من موقع او ايا كان من المواقع هذه المستعمله. فالحمد لله احنا جينا غطينا الفرصه، ولكن بكون معك صريح، الحياه ما هي ورديه خاصه بمجال البزنس. هذا هو. الناس تتوقع والله عندي فكره ابى اطبقها ما في مثلها بالعالم، اول فكره لا في ناس مطبق. لا تخاف، لو انت هنا في احد اقصى الشرق الكره الارضيه او اقصى غربها عنده نفس الفكره ولكن ما بدا فيها. وهذه النقطه، من يبدا اولا، مو فقط البدء، التخطيط، المثابره، الموضوع دراسه الجدوى من التجارب، من العملاء، البحث، كل هذول الامور تاخذ وقتها وجهد، ولكن هي بالنهايه تكون ان شاء الله بصفك اذا بديت العمل. من النقاط المهمه اللي الواحد لازم ينتبه لها، العميل يتوقع انك ترد عليه 24 ساعه، هذه مشكله ولكن لها منافع اخرى. ان العميل يتوقعك زي رساله الواتساب، يرسل لك ترد عليه بلحظه 24 ساعه لانك قاعد تخدمه فعليا 24 ساعة. والله من أصعب العقبات اللي احنا واجهناها اللي هو الفكرة كانت مبتكرة، يعني غير مستنسخة، فاحنا قاعدين نسوي إعادة أو كتابة المشروع. السبب لأنه لا يوجد مشروع تقليدي للونيتات، ترفع السماعة أو تروح أو تقول أبغى لك ونيت أو تدسن أو إلى آخره، غمارتين إلى آخره ينقل لك العفش، أو حتى الديانات بتروح أنت بتنظمها، تصيغها من الصفر وتنظمها وتسعرها. فكانت هذه أصعب الشغلات. اللي أضاف بعدها أو الصعوبات اللي بعدها جت اللي صعوبة التطوير والتطبيق إلى آخره. أنا شخصيا دائما أبحث عن سهولة المستخدم، اخذ التطبيق بكل خطوه او على سهوله المستخدم. ودي عيالي عندي 4 الله يصلحهم، اكبرهم 13 واصغرهم عمره 5. اخذ لهم اياه، ايش رايكم؟ هذا وش يسوي؟ ايش يفعل؟ لان اللي يستخدم التطبيق ناس مختلفين الاعمار، مختلفين الجنسيات، مختلفين الفكر والشهادات والى اخره، فانت تبغاه يكون واضح للجميع سواء كان كبير او صغير، مزارع او دكتور. الحمد لله عندنا الحين توسعيه وانطلاقه جديده بعد تغيير هذا الاجتماع، بيطلعون الناس على الشعار الجديد، الايدنتي او الهويه الجديده باذن الله. على حظنا. اي نعم والله الحمد. باذن الله في توسع في دول كثيره، منها باذن الله على بدايه السنه الميلاديه البرتغال، ما شاء الله. الامارات بدينا فيها فعليا، دبي وابو ظبي، كذلك كوريا الجنوبيه والمانيا باذن الله وبريطانيا. ما شاء الله. في عليه جنوب افريقيا ان شاء الله بنهايه السنه باذن الله بنكون متواجدين، لانه هو صراحه مطلوب عند الجميع وجميع الدول. نعم، محاصيل زراعيه، قمح، بينقل اغراض، خضار الى اخره بين المدن داخل المدينه بشكل دائم. الامر اللوجستي او نقل الاغراض من آدم عليه السلام إلى أن تقوم القيامة تكون موجودة. صدقت. وعاوني، إحنا موجودين نعين ونعاون بهذا الموضوع. هذا هو. طيب لو في شخص يسمعك الحين وحاب تقدم له نصيحة، إيش ممكن تقول له؟ أول شيء يستثمر بعقله، صراحة العقل. إحنا بالبداية عندنا فكرة، وعندنا أنا شخصيا من دراستي ومثل ما قلت لك من عام 1990، ولكن استثمرت أكثر وتعلمت أكثر لتطويري بهذا المجال. ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيك العافيه دكتور عبد الرحمن، والله يوفقكم وان شاء الله من عظيم الى اعظم باذن الله. باذن الله. الله يبارك فيكم وشكرا على وقتكم ومجهودكم. الله يسعدك. شكرا. شكرا. التجارب حكايات وقصة بلاي تحكيها.